سوف أتكلم في هذا الفيديو عن application للإنجليش idioms. كما هو ظاهر اسم الابليكيشن English Idioms Dictionery with Sound. بداية راح أتكلم عن الابليكيشن بشكل عام. الابليكيشن تطبيق مجاني يمكن تحميله من الأب ستور. يحتوي الابليكيشن على أكثر من 8500 كلمة. الابليكيشن مفيد جدا وسهل الاستخدام، فبمجرد الدخول إلى الابليكيشن سوف يظهر لك في الأسفل settings و about the application و write و search idioms. من settings سوف يظهر لك 3 خيارات. الخيار الأخير voice speed. طبعا الابليكيشن يدعم خاصية النطق، ومن هذا الخيار voice speed يمكنك من اختيار سرعة النطق. أما الخيار الثاني voice option فيمكنك من اختيار أي نوع من الأصوات تريد السماع منها. أما بالنسبة للخيار الأول search options فيمكنك من اختيار أي طريقة بحث تريد القيام بها. فالخيار الأول search starts with يمكنك من طريقة البحث هذه تمكنك من البحث عن الإيديومز من خلال كتابة أول حرف من الإيديوم. فكما هو ظاهر بمجرد كتابة حرف B في شريط البحث ظهر لك أوتوماتيكيا جميع الإيديومز المبدوءة بهذا الحرف. أما الخيار الثاني search ends with فهو العكس تماما، يمكنك من البحث من خلال إدخال آخر حرف من الإيديومز. فكما هو ظاهر كتبت حرف A في شريط البحث وظهر لي جميع الإيديومز المنتهية بحرف A. أما الخيار الثالث فهو عبارة عن search contains، وهذا الخيار يمكنك من البحث عن طريق كتابة أي كلمة موجودة في الإيديومز. فبمجرد كتابة الكلمة في شريط البحث سوف يظهر لك جميع الإيديومز المحتوية على هذه الكلمة. أما الآن فعند اختيارك للإيديومز سوف يظهر لك جميع المعلومات عنها. فعلى سبيل المثال piece of cake يظهر لك part of speech ومعنى الإيديومز وما إذا كانت الإيديومز formal or informal or slang. كما هو ظاهر piece of cake adjective slang and piece of cake means easy. الابليكيشن يدعم خاصية الأمثلة، فكل idiom سوف يظهر لها مثال. فكما هو ظاهر المثال على هذه الإيديوم The final exam was a piece of cake. هذا كل ما تحتاج معرفته عن هذا الابليكيشن. أتمنى أن تكونوا استفدتوا. شكرا لكم.